معقولة اجبرتك على شيء حاليا؟ عباس راح يقول كلام اتمنى، اني طبعا سمعته من يمه وانا عندي علم به من زمان، يعني انا من 5 اشهر انا عندي اعرف كل القصه، بس راح يقول كلام، اسمعوه للنهايه. شو جرت حسره؟ ليش؟ ما اعرف. يعني اساعدك؟ انت ما تعرف شلون تبدي الموضوع؟ خلوني اساعده بما اني انا فاهم القصة وعباس مرتبك حاليا. عباس الركابي صار وياه موقف قبل، هو قلت لكم عمره 13 سنه، صار موقف قبل 10 سنين. انا حقيقة انا بنية. مثل ما شفتوا، قال عباس الركابي انه هو بنيه. ما اقدر احكي كل شيء قدامه، فحاليا اسولف وياكم حتى اقدر اسولف براحتي. الخطا كان.